السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام على من يرد السلام. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة ان شاء الله، ونلقاكم هذا الفيديو وانتم كتمتعوا بكل نشاط وقوة ان شاء الله. نهار جديد وفيديو جديد. اليوم بغيت ندير معكم طريقتي باش كنصايب العدس. دوزو معايا تشوفوا الطريقه ان شاء الله. هنا غادي نوريكم المكونات والعطريه حتى نحطوا الطوا على البوطه ان شاء الله، وتمشيو معايا مرحله مرحله. الي غادي كثير منكم غادي يتسائل، غادي يقول مال هاد العدس الماء ديالو كحل. هاد العدس اخواتاتي اخوتي كاع اللي كيطيب، يا مرا يا رجال يا دراري مغربين على عائلتهم وكيطيبوا نصكم وصايا. العدس غادي تعودوا من بعد ما تنقيوه غادي ديروه في زلافه ولا بانيو، وغادي تخويو عليه الماء طايب. غادي تخويو عليه الماء طايب. هذه زلافه كبيره تاع العدس، قد هذه زلافه كبيره تاع العدس درتها في هاد الزلافه، هاد لوبول الكبير، وخويت عليه الماء طايب كتر تتغطى بقياس كتير، وخليته فيه جهد واحد ساعه ونص حتى ساعتين. كتخليوه ومن بعد كترجعوا. انا بالعاني خليته باش تشوفوا الماء ديالو. هذا تقولوا لي لا هذاك هو الفيتامين وهذاك هو الحديد، وهذاك ما كاين لا حديد لا نحاس. هذاك لوسخ تاع العدس اللي تيبدا تيدور من من رحبه لرحبه ومن خنشه لخنشه، ومن هذاك لوسخ تاع العدس. هذاك العدس كنحيدو منه هذاك لوسخ، كيتقلب والحديد هو اللي كيطلق في الطاوه ملي كيكون كيطيب. هنا دابا غادي ندوزو نشللوه. المهم هنا درت زلافه تاع العدس، هنا زلافه تاع البصله اللي زات لي، هنا بصله كبيره كبيره كبيره، زلافه تاع البصله. هنا عندنا مطيشه وحده مقرده طريفه رقيقين. هنا عندنا واحد 4 دروس تاع الثومه وجوج وريقات تاع ورق الرند. غادي ندوزو نغسلو هاد العدس بالماء العادي من بعد ما تغسل بالماء طايب ان شاء الله باذن الله. هنا راه حتى التراب، تاع العدس تراب ها هو تيطلقوا. شوفوا البنات، ها نتوما شوفوا الماء ديالو، شوفوا كي كحل. هذا راه ماشي الحديد، هذا راه الصداط الحديد. ها حنا غادي نغسلوه ونرجعوا معكم ان شاء الله. البنات انا والله ما بغيت ندخل عليكم حتى الطريقه ديال الغسيل ديالو. ها نتوما ها هو كنديرو هنايا في بانيو، ما بغيتش نحرق معكم المراحل وكنديروه بالشبكه. يعني كلشي التراب كينزل. شوفوا كنبقى هانتوما واش هذا الماء هو الماء الاول. ها التراب، شفتوا التراب البنات كينزل. باش نحيدو الشك انا كنغسل البانيو عاد كنعاود نزيد الغسله الاخرى. راه كتبان لكم كذابه البنات اللي يقول لكم العدس راه ما فيهش. كاينه واحد العدسه حمراء ها هي، وشوفوا البنات هذا الماء هو الماء الثاني ولا الاول. شفتوا الماء كينقي. وهكذا غادي نكونوا وجدنا العديسه ديالنا. وها هي غادي، ها هي شوفوا العدس طايب غير شهوه. هذا البنات تندير ليه هكا حتى الا كنت بغيت نصوطيه مع تويمه. يلا غادي ندوزو نطيبوه دابا ان شاء الله باذن الله. هانتوما البنات غادي نجيبو الطاوه، ها هي غادي نحطوها. غادي نحطو عليها، نحطو فيها زويته ديال العود، زيت الزيتون، ها هي غادي نقردو فيها هذيك التويمه.
ها هي البنات كيجي العدس رائع، ما تيكحالش ما تيزرقش، تيولي الا زرق تيولي حالته، يعني خصك تاكليه ديك الساعه الا بقى لك شي حاجه تعيد فيها ما تاكليهاش. ها هما ورق الرند كترطق، حيت ورق الرند فيه الماء غسلاه، الزيت كترطق. غادي نلوحو المطيشه غنحطو عليها البوطه، وغادي نلوحو البصيله النص ديالها، والنص غادي نخليوها البنات حتى من بعد. غادي نزيدو الملحه بوحدها. انا ما كنديرش العدس، ما كنديروش في الكوكوط، الا درتيه في الكوكوط راه تيسلت لك السوا ديالو، ما تيبقاش. ها الملحه البنات، ها هي قياس لي قد تاع الملحه، وتنغطيو هذوك المكونات ونخليوهم يطلقوا الميها ديالهم. وبيان سور كان هاد جوج فليفلات حتى الاخر وكنلوحوهم، وغادي ندير واحد المعلقه ديال مطيشه المركزه، الطماطم المركزه، واحد المعلقه غادي نديروها ان شاء الله باذن الله. غادي نبقى معكم في الفيديو حتى تشوفوا تلوح العدس، ما غنقطعش معكم الفيديو البنات. راني مخبيه عليكم تنقلب على مطيشه. ها هي لقيتها ها هي لقيتها. ها هي غادي ندير واحد المعلقه، هاد العدس البنات راه كيجي ولا ألذ. دابا هاديك البصيله غادي تطلق تهبط مع ديك المليحه. ها هي ديجا راه بدات كتهبط البنات. غير تهبط وبغيت نزيد العدس وندير القوام وندير الماء ونجهز البوطه. بيان سور غادي نديرو الماء طايب، ما غاديش نديروه بارد، ماشي الماء ديال الروبيني. اولا كاينين معنا خواتاتنا مصريات كيتفرجوا في الفيديوهات ديالنا، ماشي الماء ديال الحنفيه، الماء طايب، يعني كنديروه في اناء وكنديروه حتى الغليان عاد يمكن لينا نمرقوا به، لان العدس ديالنا خاوين عليه الماء طيب. هانتوما البنات بانت لكم البصيله مطيشه حتى هي قربات، شتيها الفيديو راه تيبين لكم كلشي. جرى الكاميرا تقريبا ما بغيتش نديرها فوق الطاوله لان بغيت يطلع لا فابور الفيديو ما غتشوفوا فيه والو.
هانتوما البنات، ها مطيشه شفتوها، كتحطي عليها لا سباتول كتهبط، يعني مطيشه صافي راه طابت. غنزيدوها غير شويه وغادي نلوحو داك العدس ونزيدو عليه البصله الاخرى. حنا غنديرو القوام البنات على مشيئه الله. غادي نديرو البزار، ها هو. غادي نديرو القزبور اليابس لان ما غندير لا قزبور معدنوس لا والو، ها هو. غادي ندير الخرقوم، الخرقوم ما الا ما كثرتيهش راه ما كيعطيش اللون. غادي نديرو سكنجبير، هنايا غادي نجيبو العدس ديالنا، ها هو. شوفوا البنات الماء ديالو نقي ما فيهش تقول ديال التراب. غنلوحو العدس، غادي نزيدو عليه ديك البصيله اللي عندنا اللي بقات، وغادي نغطيوه شويه بما ما طيب لينا الميها ونمرقو. هنا البنات طاب الماء ديالنا، هاد الطريقه باش غنمرقو. غنغطيو العدس بالماء، هانتوما البنات العدس راه تغطى بالماء. ونخليوه يطيب على خاطر. غادي يغلى واحد جوج غليات، عاد نلوحو هاد الفلفلات باش ما يطيبوش بزاف ويتفكسوا لينا في العدس. البنات كي تيبان لكم هانتوما ها هو العدس ديالنا يغلى. دابا غادي نلوحو هادوك جوج فلفلات، ها هما غيبقاو من الفوق. ان شاء الله نرجعو معكم في النهايه. سيادنا خوتي خواتاتي، حنا جينا لطويوطنا ديال العدس، ها هي ناشفه ولا ديساطات كي تتشوفوا. هانتوما كي تتشوفوا ها هي والعديسه طيبه وواقفه، يعني ماشي كي تنقولوا سالتاكسيوتا. هاد الفليفلات ما غنبقاش انايا تندور فيهم في وسط الطاوي يتبجبوا ليا. غادي نعزلهم نحطهم من فوق الطبق اللي بغينا نقدمو ان شاء الله باذن الله. هانتوما شتي هاد الشيء. غادي نحيدو عاوتاني هاد ورق الرانت حتى هو، ها هو. دابا من بعد ما نشفات لينا العديسه ديالنا كي تتشوفوا البنات، غادي نديرو زويدات العود، لان
كي شفتوا راه ما طيبناهاش بزيت العود كثيره، درنا غير القياس. دابا حيت العدس سهمو هو زيت العود. دابا غادي هكا طلع الغليه واحد 2 غليات، وغادي ندوزو نديروها نخويو طبق التقديم ان شاء الله باذن الله. وغادي نقدموا معاها زيت العود، لان كاين اللي كيبغي زيت العود مازال في لاصيات ديالو. دابا غادي ندوزو لطبق التقديم. ها نتوما البنات رائع، غندوزو لطبق التقديم ان شاء الله. هنا كي كتشوفوا البنات بينا ندوزو نقدموا العدسه ديالنا. ها العدس ناشف ماشي كيعوم. ها نتوما البنات فيه الزويته وطايب من الطراز العالي، خاصو غير يتكال. ها الخبيز ديالو ها هو موجود، ها خبيزوت القمح ها هو، ونقدموا معاه شليضه سلطه. ها نتوما البنات، ها هو اللي بغى ياكلو بالمعلقه ياكلو، واللي بغى يدير خبيز معاه. وهانتوما ها هي الفليفله ديالنا اللي طابت معاه، ها هي جات رائعه. وحده غادي نردوها هنا للطاوه، حتى وحده لان ماشي كلشي تياكل الحار. وهكا غادي نكونوا قدمنا التعديسه ديالنا، ها هي، ونمشيو ناكلوها ان شاء الله باذن الله. يلا سيادنا قولوا بسم الله. شكون اللي بغى السلطه؟ انا بالسلطه. ودير عبد الله دير بيديك دير السلطه الزوج دغيا باش دوزو العدسه. مزيان فاطمه تحشميش الدار. الا حشمتي جبتها في راسك. هذه لا سلطه ديالنا المعتاده، هذه دائما ما كتختارش ياك عبد الله عزيز. هذه هي السلطه الزوينه كاع بريفيري مطيشه والطون وطاشير. لاصوص ديالنا كيف العاده اللي بالفرomاج هي اللي كنديروا لا سلطه. ديري لنا الصوص. زيدي ندير لك لاصوص. بسم الله. يلا قولوا قولنا بسم الله. دابا لاصوص زوينه. ضايع. هذاك صحفيه. نورمالمون هاد لا سلطه ياكلها بنادم ما ياكل معاها حتى حاجه غير هي. حنا المغاربه عاد خصنا دوزو دابا العدسه. كي جا ضايع. واعر. قلت بالديه واه عرفت حفيت زيت العود.
اصلا ما تنصيبوش انا بزيت الروميه. كي تاكلوها بلا خبز ياك؟ خبز نعيش بيها. واش العجيسه عرفتي علاش بياكل ندير الخبز الحار. هانتوما البنات عرفتي هاد المعلقه فيها الحار كيبا تكون. هو طريق الخبز تاعك كمل معنا هادشي اللي باقي. بارك عليك. كل غير هذيك المزاوجه الا ما بغيتيش، كل غير هذيك. هاكا ديريكت. بارك. وتنسى سي الموس. الله يخلف خالتي والله يعني غزاله. هكا تطلع هي هادي. عادي ناكلوها ديريكت بلا ما تقطعي. بلا ما تقطعوا الجرها. مزيان. حما شفتو اللي كيسبق العدس على السطيله. حنايا بغينا. حيت شوا غنديروه مره شحال. مرة واه. عربيه واخا بردات لانها بسم الله. السطيله ديالنا ها هي. واش دابا باطل الزهره؟ واخا درنا العديسه درنا معها هاد الشيوه واخا ماشي كبيره، المهم تتعمر واحد الجن. وبالصحه والراحه، مع السلامه والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.